مصاب ودخل محله حمزة عبود. كرة حاليا خطيرة لمصلحة فريق الأنصار، خطيرة، الهدف والهدف الثالث لفريق الأنصار. متى عم يستطيع انه يسجل الهدف الثالث؟ متى عم بيقول انه الأنصار قادرين بغياب الأجنحة، بوجود الأجنحة هم قادرين يسجلوا الأهداف عبر جميع الأجنحة وبالعمق. بالفعل متى عم ينجح بتسجيل الهدف الثالث، كان هدف مفاجئ. كنا بعدنا عم نشوف عمر عويضة اللي رح يدخل، ولكن ماتي اللاعب السلوفاكي الرائع، السلوفاكي المميز اللي عم بذكرنا كثير بمارتن سكراتل، بالفعل بيلعب بنفس الطريقة، كرات رأسية مميزة، ارتقاء بالهواء عالي إن كان دفاعيا وإن كان هجوميا. و3-1 نتيجة أصبحت. الاجتماعي مرة جديدة عم بيعانوا، وأيضا عدم رضا، عدم رضا، عدم رضا لمصلحة الاجتماعي. والصليب الأحمر عم ينقل حاليا، الصليب الأحمر حاليا الصليب الأحمر عم ينقل لاعب وعم يختلط الحابل بالنابل، ما بعرف شو عم بيصير.